اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ والتلميذات في مقطع آخر من تمارين وفروض مادة علوم الحياة والأرض، وبالضبط الدرس الثاني اللي هو لي فاكتور إضافيك، عوامل التربة وعلاقتها مع الكائنات الحية. إذا بعد ما صحيت في الحصة السابقة ولا في المقطع السابق واحد التمرين خاص بأسئلة الفهم اللي هو خاص بلا تكستور دي سول، يعني قوام التربة. اليوم غادي نشوف واحد التمرين واحد آخر ديال أسئلة الحفظ واللي هي لا غوستيتيسيون دي كونيسونس، يعني استرداد المعارف. ونبداو على بركة الله. واصبروا إن الله مع الصابرين. بسم الله. اذا كما سبق لي وقلت لكم في الحصص السابقه باللي جميع فروض ماده علوم الحياه والارض كتكون مقسمه لجوج ديال الاجزاء، جزء خاص باسئله الحفظ وجزء خاص باسئله الفهم. اذا كما قلت لكم حنا اليوم غادي نبداو باسئله الحفظ ان شاء الله، واللي هي لا غوستيتيسيون دي كونيسونس، يعني استرداد المعارف. السؤال التمرين الاول ليكزارسيس 1 على جوج ديال النقاط، قالوا لنا كوشي لا بون ريبونس دون شاك سيري دو بروبوزيسيون. دونك كوشي لا بون ريبونس، اذا عندنا اختيار واحد اللي صحيح فقط، ما تبقاش غير دير علامه فين ما قالها لك راسك، عندك اختيار واحد اللي صحيح. لا بون ريبونس، اختيار واحد اللي صحيح في كل اقتراح من كل سؤال من هذه الاسئله اللي عندنا في التمرين الاول. ونبداو بالسؤال الاول. لو سول اي كومبوزي دو، التربه تتكون من، اقتراح الاول كونستيتيون مينيرو، يعني مكونات معدنية. اقتراح الثاني كونستيتيون مينيرو اي اورغانيك، مكونات معدنية ومكونات عضوية. اقتراح الثالث كونستيتيون مينيرو اورغانيك اي ديتر فيفون، مكونات معدنية وعضوية والكائنات الحية. والاقتراح الرابع كونستيتيون مينيرو، مكونات معدنية اورغانيك عضوية اي دو فلويد، يعني مائع، فيه لو اي لو غاز، يعني فيه الماء والغاز. وباش نجاوبوا على هذا السؤال اللي ساهل غنرجع بكم للدرس ببساطه. كنت قلت لكم في الدرس باللي التربه تتكون من 4 مكونات اساسيه. مكونات معدنيه اللي كنلقى فيها المكونات المعدنيه ديال التربه، كنلقى فيها الطين، لاغجيل، كنلقى فيها الرمل، كنلقى فيها الطمي، لاغجيل، لو سابل، لو ليمون، الحجر الى اخره. هذه كلها مكونات معدنيه. وكنلقى المكونات العضويه اللي كنلقى فيها البقايا ديال الكائنات الحيه، كنلقى فيها اليوميس اللي سميناه الذبال، وكنلقى فيها كذلك البقايا ديال الحيوانات، الجثث الى اخره، وبقايا الاوراق ديال الاشجار الى اخره. وكنلقى مكونات كنلقى الهواء، الغاز، كنلقى الغاز في دوك الفجوات اللي كيكونوا موجودين في التربه. وكنلقى كذلك الماء، الماء حتى هو مكون من مكونات التربه. اذا غنرجعوا للتمرين وغادي نجاوبوا ببساطه. الاقتراح الاخر هو اللي صحيح، الاقتراح الدي هو الاقتراح الصحيح. كونستيتيون مينيرو اورغانيك اي دو فلويد او بليس غاز، التربه تتكون من هادو بربعه، المكونات معدنيه، مكونات عضويه، الهواء والغاز. ندوزو للسؤال الثاني واللي هو لا ستركتور دي سول، يعني بنيه التربه. الاقتراح الاول سي لا فاسون دون لي بارتيكول تيريز سون ديسبوزي، يعني هو الطريقه باش المكونات ديال التربه كيتوزعوا ليا. الاقتراح الثاني سي لا كومبوزيسيون غرانيلوميتريك دي سول، يعني هي بنيه التربه هي عباره على المكونات الحبيبيه ديال التربه، ولا داك التوزيع ديال القطر ديال العناصر ديال لارجيل والليمون لو سابل في التربه. الاقتراح الثالث اي ديتيرميني اون سيبارون لي زيليمون سوليد دي سول باغ تاميزاج، كنحددوا هاد قوام التربه كان بطريقه ديال الفصل، فصل مكونات التربه بطريقه ديال لو تاميزاج اللي هو الغربله، بتقنيه الغربله. الاقتراح الرابع عفوا اي ديتيرميني غراس او تريونغل دي ستركتور، كنحددوا بنيه التربه باستعمال واحد المثلث اللي كنسميوه لو تريونغل دي ستركتور، مثلث بنيه التربه. الوغ باش نجاوبوا عاوتاني غنرجع بكم للدرس ديما. Comme on a dit, la structure du sol fait référence à la façon dont les particules de sable, de limon et d'argile sont disposées les unes par rapport aux autres. يعني هي الطريقة كيفاش كيتوزعوا ليا ولا كيفاش كيرتبطوا ليا المكونات
ديال التربة مع بعضياتهم، الطين والطامي والرمل كيفاش كيرتبطوا ليها مع بعضياتهم. هذيك هي اللي كنسميها لا ستركتور دو سول، يعني بنية التربة. وكنا ديجا قلنا عندنا 3 ديال البنيات ديال التربة، وكنشوفوهم كنحدوهم كنشوفوهم باستعمال المكبر الزوجي لا لوب بينوكولار. كنشدو واحد العينه ديال التربه وكنديروها في المكبر الزوجي وكنشوفوها، كنشوفو كيفاش الطريقه كيفاش مرابطين ليا هذوك المكونات ديال التربه. الوغ نرجعوا للتمرين ديالنا. قالنا اول حاجه هي سي لا فاسون دون لي بارتيكول تيروز سون ديسبوزي، يعني هي الطريقه باش المكونات ديال التربه موزعين ليا في التربه. الاقتراح صحيح بطبيعه الحال، لانه في التعريف قلنا هو الطريقه باش المكونات ديال التربه كيتوزعوا ليا ولا كيرتبطوا ليها مع بعضياتهم. اذا الاقتراح الاول صحيح وهو اللي عندنا بوحدو صحيح، ولكن انا نفسر لكم الاخرين علاش غلط. الوغ قلنا لا ستركتور دو سول. واش الاقتراح الثاني هي لا كومبوزيسيون غرانولوميتريك دو سول، واش هي المحتوى ولا القطر ديال الحبيبات ديال التربه؟ لا، هذه ماشي لا ستركتور، هذه لا تكستور اللي هي قوام التربه. الاقتراح الثاني خاص بلا تكستور دو سول، اذا الاقتراح الثاني غلط. الاقتراح الثالث اي ديتيرميني اون سيبارون لي زيليمون سوليد دو سول باغ تاميزاج، كنحددوا بنيه التربه لا ستركتور دو سول بفصل المكونات ديال التربه باستعمال تقنيه الغربله. خطا حتى هي، هاد التقنيه ديال الغربله كنستعملوها الا بغينا نحددوا لا تكستور، ديما لا تكستور اللي هي قوام التربه. والاقتراح الاخر اي ديتيرميني غاس او تريونغل دي ستركتور، كنحددوا بنيه التربه باستعمال واحد المثلث اللي كنسميوه مثلث البنيه اللي هو لو تريونغل دي ستركتور. الوغ بطبيعه الحال غلط، لان ما عندناش اصلا شي حاجه سميتها تريونغل دي ستركتور. هذه غير الاستاذ بغى يقول بكم، هي ما سميتهاش تريونغل دي ستركتور. حنا عندنا تريونغل دي تكستور اللي هو مثلث قوام التربه، ما كايناش شي حاجه سميتها مثلث بنيه التربه. مفهوم؟ اذا الاقتراح الرابع غلط. اقتراح واحد اللي صحيح عندنا في هذا السؤال الثاني واللي هو الاقتراح الاول. ندوزو للسؤال الثالث واللي هو لا بيرميابيليتي دو سول اي ليي ا. لا بيرميابيليتي قلنا هي النفاذيه، وكنا قلنا في الدرس باللي النفاذيه لا بيرميابيليتي دو سول، النفاذيه ديال واحد التربه كنحسبوها بالحجم ديال الماء اللي كيخترق ليا التربه في واحد المده زمنيه معينه. اذا هو الحجم على الوقت، لو فوليوم سور لو طون. اذا شنو قالوا لنا سيدي في الاختيار الاول؟ لا بيرميابيليتي دو سول، النفاذيه ديال التربه مرتبطه باش لي ا، يعني مرتبطه ب الاقتراح الاول لا كونتيتي دو دون لو سول، يعني كميه الماء الموجوده في التربه. الاقتراح الثاني لا تاي دي بارتيكول تيغوز دي سول، يعني القطر ديال هذوك الحبيبات ديال التربه ولا المكونات ديال التربه. السؤال الثالث، الاقتراح الثالث لا كومبوزيسيون شيميك دي سول، يعني المكونات الكيميائيه ديال التربه. والاختيار الرابع ليبيسور دو لا كوش دي سول، يعني وسع هذيك الطبقه ديال التربه. الوغ ببساطه هاد السؤال الثالث شكون اللي صحيح عندنا فيه؟ عندنا اللي صحيح فيه هو الاقتراح الثاني اللي هو لا تاي دي بارتيكول تيغوز دي سول. لانه علاش؟ ديجا فاش شرحت لكم الدرس ديال لا بيرميابيليتي اللي هي النفاذيه ديال التربه، قلت لكم اودي باللي النفاذيه عندها علاقه بالقطر ولا بالقد ديال هذوك العناصر ديال التربه. الا كانوا المكونات ديال التربه كبار راه النفاذيه كتكون كبيره، واذا كانوا المكونات صغار بحال المثال اللي كنا شفنا ديال الطين لاغجيل، الا كانت عندي تربه طينيه فراه كتكون النفاذيه قليله، كتكون النفاذيه ديال التربه قليله. اذا النفاذيه ديجا شرحت لكم عندها علاقه بلا تكستور، عندها علاقه بقوام التربه، وعندها علاقه اذا بالقطر ولا القد ديال العناصر، لا طاي ديال العناصر المكونه للتربه ديال مكونات التربه. اذا هي اقتراح الثاني اللي هو بي هو اللي صحيح. بالنسبه للاقتراح الاول راه غلط. لا كونتيتي دون لو سول، كميه الماء الموجوده في التربه، هذه عندها علاقه باش هذه مرتبطه بالقدره على الاحتفاظ بالماء، بلا كاباسيتي دو ريتونسيون دو اللي هي العكس ديال النفاذيه. وندوزو للسؤال الرابع اللي هو لو كومبلكس ارجيلو اوميك، اللي كنت قلت لكم باللغه العربيه كنسميوه المركب الطيني الذبالي. عطاونا الاقتراح الاول، قالنا هاد لو كومبلكس ارجيلو اوميك فيكس لي زيون بوزيتيف دو لا سوليسيون دو سول ا ليد دو بونت كالسيك. هاد المركب الطيني الذبالي كيثبت ليا المكونات ولا الايونات الموجبه الموجوده في التربه بواسطه واحد الروابط اللي فيها الكالسيوم، كالسيك اللي فيها الكالسيوم. سؤال الاقتراح الثاني ايد او ليسيفاج دي سول، لو كومبلكس ارجيلو اوميك ايد او ليسيفاج دي سول،
ليسيفاج دي سول قلنا هو ترشيح ديال هذوك العناصر المعدنية موجودة في التربة كتهبط ليا للأعماق ديال الكرة الأرضية، كيمشيو ليا المعادن كيمشيو ليا من التربة. الاقتراح الثالث فافوريز لا نوتريسيون مينيرال دي بلانت، يعني هاد لو كومبلكس ارجيلو ايميك كيحفز ليا انه المعادن تبقى ليا في التربة وبالتالي يمتصوها النباتات. والاقتراح الرابع le complexe argilo-humique n'influence pas la capacité de rétention d'eau، يعني هذا الكومبلكس argilo-humique ما كيأثرش ليا على القدرة على الاحتفاظ بالماء ديال التربة. الوغ كما قلت لكم في الدرس لو كومبلكس argilo-humique هذا المركب الطيني الذبالي انطلاقا من السمية ديالو هو لو كومبلكس argilo-humique، يعني مركب اللي فيه لارجيل وفيه لوميك. اوميك هي ليموس اللي هي الذبال اللي هي المادة العضوية يلا بدات كتحلل. اذا هو واحد المركب اللي مكون ليه من جوج ديال الحوايج، من الطين ومن الذبال من لوموس. هاد الطين وهاد لوموس ديجا كنت قلت لكم باللي الشحنه ديالهم هي نيجاتيف، الشحنه ديالهم سالبه. لارجيل الشحنه ديالو سالبه، والطين الشحنه ديالو والليموس الماده العضويه حتى هي الشحنه ديالها سالبه. وما يمكنش ليا شي حاجه سالبه ترتبط ليا مع شي حاجه سالبه، ما يمكنش. داكشي علاش عندنا واحد الايونات اللي كيتسموا له كالسيوم موجودين في التربه هما اللي كيربطوا ليا هاد الطين مع ليموس. اذا كيولي الطين لاصق من جهه وكيولي ليموس حتى هو لاصق من جهه اللي هو الذبال. وهذا لو كومبلكس ارجيلو ايميك كيعاون التربه باش انها تبقى محتفظه على العناصر المعدنيه اللي الشحنه ديالها موجبه. هذيك العناصر المعدنيه موجبه بطبيعه الحال الا كانت موجوده ليا في التربه راه غادي تستافد منها النباتات. اذا الاقتراح الاول قالوا لنا هذا لو كومبلكس ارجيلو-ايميك فيكس لي زيون بوزيتيف دو لا سوليسيون دو سول ا ليد دو بونت كالسيك. الوغ هذا لو كومبلكس ارجيلو-ايميك هو مرتبط بيناتهم، هاد لي بونت كالسيك اللي هما واحد الروابط اللي فيها الكالسيوم هي اللي مخليه ليا لو كومبلكس ارجيلو-ايميك يكون، هي اللي مخليه هذا المركب يكون، لان هاد الروابط اللي فيها الكالسيوم كتربط ليا بين الطين وبين لوموس وبين الماده العضويه، ولكن ما كتربطش ليا بين الطين وبين هذا المركب هذا وبين المعادن الاخرى، لا. اذا الاقتراح الاول غلط. هو هذا لو كومبلكس ارجيلو-ايميك هو كيعاوننا في الفيكساسيون ديال لي زيون بوزيتيف، هو كيعاون في تثبيت الايونات اللي الشحنه ديالها موجبه الموجوده في التربه، ولكن ماشي بهذوك الروابط، ماشي باللي بونت كالسيك، ماشي بالروابط اللي الشحنه ديالها فيها، اللي ماشي بالروابط اللي فيها الكالسيوم. اقتراح ثاني اد او ليسيفاج دي سول، يعني كيعاوننا في الترشيح ديال التربه، يعني المعادن يمشيو ليا من التربه غلط لانه كيساعد ليا ولا كيساهم ليا فانه المعادن بالعكس يبقاو ليا في التربه. اختيار الثالث فافوريز لا نوتريسيون مينيرال دي بلانت، صحيح. هذا المركب هذا تيحفز ليا انه النباتات لي بلانت يستافدوا ليا من العناصر المعدنيه الموجوده في التربه، لانه ما كيخليش المعادن تمشي ليا مع الماء. مثلا الا صبات الشتا ما تيخليش المعادن يمشيو. والاقتراح الاخير نانفلونس با لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو، لا لو كومبلكس ارجيلو-ايميك كيأثر لي على القدره على الاحتفاظ بالماء، لانه كيجمع لي المكونات مع بعضياتها وبالتالي كيخلي بعض الفراغات يبقاو في التربه، بالتالي الكومبلكس ارجيلو-ايميك كيأثر لي على القدره على الاحتفاظ بالماء ديال التربه، وبالتالي اختيار الدي راه غلط. وهنا في ليكزارسيس 2 في التمرين الثاني قالوا لنا كومبليتي لو ديسان اون اكريفون لي تيتر، يعني اكمل هذا الرسم هذا وكتب لنا العناوين الى اخره. اذا هذا باين هو واحد الرسم ديالاش ديال لا ستركتور دي سول، يعني بنيه التربه. اذا ديجا قلنا عندنا ثلاثه ديال البنيات ديال التربه. هنا عندي في هذه الاولى هنايا عندي لي بارتيكول، يعني جزيئات ديال التربه ولا مكونات ديال التربه. عندي واحد لا ماس دارجيل، يعني الطين رابط ليا جميع المكونات ديال التربه. اذا قلنا هذه كنسميوها البنيه المتماسكه اللي هي لا ستركتور كومباكت. والاخرى عندي الفراغات لي فيد، يعني فراغ لي بور ثقابي ولا ثقوب ولا المسام الموجوده في التربه. وما عنديش لارجيل، اذا هذه كنسميوها لا ستركتور بارتيكولار. باللغه العربيه كنت قلت لكم هي البنيه الجزيئيه ولا البنيه المفككه. والاخيره عندي المكونات ديال التربه فيها الطين وفيها لو كومبلكس ارجيلو-ايميك، يعني فيها الماده العضويه. هنا عندي الماده العضويه اذا سمينا لا ستركتور غروملوز ولا لا ستركتور
glomérulaire. وفي التحت غنكتبوا titre le dessin montrant ولا montre اش شنو كيبين لينا. كيبين لينا لا ستركتور دي سول ولا لي ديفيرون ستركتور دي سول، مختلف بنيات التربة. إذا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. إذا غنعطيكم واحد التمرين حاولوا تخدموه الحصة الجاية، باش المرة الجاية فاش نجي نصحح هذا التمرين هذا تكونوا ديجا نتوما حاولتوا وتضاربتوا معاه، وباش إلا كانوا عندكم شي تساؤلات ولا شي حاجة حطوهم لي ونحاول نجاوب عليهم. إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.